السلام عليكم يا عشاق الحلويات الشرقيه. هذه كنافه غنديروها بياش؟ غنديروها لا بالكريمه، ساهله وكتجي لذيذة وبنينه. عندي هنا الكنافه ديالي، انا كنت دايرها في الفريكو، كتجي يعني قبل ما تقطعيها خرجيها بواحد نص ساعه، كتجي ساهله في التقطاع. كنقطعها هكذا نفرتتها وكندير عليها يا لاله شنو؟ الزبيده. هذه زبدة حيوانية اللي هي الزبدة الطبيعية باش كتعطيها واحد le goût خطير جدا جدا. ايوا زيدي يا لاله، فزقيها ليا مزيان بالزبده هكذا. ندوزو للكريمه. عندي واحد نص لتر ديال الحليب وعندي 2 معالق ديال السكر حبيبات ليا سنيده، وعندي يا لاله واحد 2 معالق كبار عامرين مزيان ديال النشا. كنديروها هو غلا وعقد لينا، وكنشد واحد الصينية اللي هي ديال الكيك اولا le moule اللي هو ديال الدجاج اللي بغيتي، كتشدي وكتحطي فيها ديك الكنافه. الطبقة الاولى كنفرتها هكذا مزيان وكنحاول نوزعها، راه كتجي لذيذة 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 واعره. ممكن ديرها كذلك بالجبن، ممكن ديرها بالمكسرات مخلطين كتعسليهم، يعني الحشوات انت كتحكمي في الحشوه. هنا كنتوما كندير طبقه وكنحاول نضغط عليها حتى كنستفها مزيان وكتولي عندي طبقه اللي هي متداخلة مع بعضياتها، يعني ما كنخليش فراغات، كنخليو نضغط عليها مزيان. وكنجي كنكب هذيك الكريمة ديالي باقا سخونه، ها هي كنكبها. غير فاش كنكبها نعطيكم نصيحه، ما كنوصلهاش لهذوك الجنيبات، كنديرها غير تقريبا هكذا، كنخلي واحد سنتيم او ما كاملش، وكنوزع الكريمة مزيان. هاد الكريمة حتى هي راه ممكن ديروا اي كريمة بغيتو، وممكن ديروا كي قلت لكم الجبن، لعشاق الجبن خصوصا الموتزاريلا كتجي فيها خطيرة وواعره. وهنا كنزيد الطبقة الثانيه. انا كي قلت لكم تما عندي واحد نص كيلو ديال الكنافه، هذاك نصف كيلو، وكندير هنايا كنوزعها ثاني مزيان. ها انتم قلت لكم هذوك الجنيبات كنعاود نحط فيهم الكنافه وكنضغطها مزيان غير شوية هكذا وكنديرها هكا طيب. هنا قبل ما نديرها راه شاطت لي واحد شوية ديال الزبيده، كنعاود ندير نسقيها بهذيك الزبيده اللي بقات ليا وكندخلها للفران يا لاله الحبيبة ونديرها حتى كتحمر، راه كتبان الى احمرت. غندوزو دابا نديرو القطر اولا الشربات اللي انا غادي نسقي بها. كندير انا هنا درت غير كاس جاني قليل، كندير هنايا تقريبا كاس ونص ديال سكر سنيده وتندير ليه كاس ونص ديال الماء وكنلوح فيها واحد القشيره ديال الحامض. ومن بعد ما كتخرج كنخل كلشي سخون وكنسقيها مزيان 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 وكنعود نخليها حتى كتبرد، دخليها للثلاجه وراها كتجي لذيذة بزاف بزاف يا لاله. ايوا واش غادي نقول لك، جربوها وردوا عليا الخبر، راه هذه من احلى الحلويات اللي انا كنعشقها وكنموت عليها. وبصحه والراحة يا الحباب.